بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من يعلم ما بين أيديهم
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم بارك الله فيك. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. الله يصطفي من الملائكة ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. ما شاء الله شيخ، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. يا
أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير وافعلوا الخير وافعلوا الخير وافعلوا الخير وافعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق بارك الله فيك. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير وافعلوا الخير تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم. يا سلام يا سلام، حياكم الله، احسنت واجملت يا شيخ. بارك الله فيك، بارك الله فيك. وجاهدوا في الله حق جهاده يا حياكم الله شيخ. يا سلام يا سلام، احسنت احسنت يا شيخ، احسنت احسنت.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم اركعوا عليكم في الدين من حرج. الله أكبر شيخ، الله أكبر شيخ، الله أكبر، الله أكبر كبير. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة فأقيموا الصلاة فأقيموا الصلاة فأقيموا الزكاة واعتصموا بالله فأقيموا الصلاة واعتصموا بالله
واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. واعتصموا بالله واعتصموا بالله فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله
فأما اليتيم فلا تقهر. तमाम हज़रात बैठ जाएं, बैठ जाएं, बैठ जाएं। कारी साहब परेशान हो रहे हैं, आप बैठ जाएं। وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. صدق الله العظيم. Message TV. This is your channel. This is your channel.